قصائد بلا حجاب هي من القصائد الغالية على قلبي. قصائدي لم ترتدي يوما عباءة أو حجاب. قصائدي لم ترتدي يوما عباءة أو حجاب، ولم يقف على بابها كلب أو حارس أو بواب، فهي لا تحمي في معانيها مجرما أو طاغية أو إرهاب. قصائدي لا تحبس بين كلماتها حرا قهره الظلم فصرخ بأعلى صوته، وكان لصرخته أسباب وأسباب وأسباب. ولا تخبئ في أحضانها إرهابا دعا الناس وقال أنا ربكم الأعلى واليوم هو يوم الحساب. قصائدي لا تستعمل التنقيط على الكلمات، طالما الحبر مصنوع من دم الشهداء، ولا تحلم بالنوم على سرير فاره، بل تريد أن تجول في الهواء، ويملأ صوتها أرجاء الفضاء، ويملأ صوتها أرجاء الفضاء. قصائدي ستهجر كل كلمات الحب والغزل وقصص العشاق، طالما السواد في وطني يغطي السماء ويختلط بالهواء ويلف مآذن المساجد وأجراس الكنائس وأجساد النساء. قصائدي لا يخيفها صوت المدافع وهدير الطائرات، ولا سكاكين تقطع الأعناق، ولا يخنقها إغلاق المعابر وسد الطرقات ومنع الطعام وقطع الأرزاق. قصائدي لا أكتبها لأفجر لغما في أرض الوطن الحزين، ولا لأبتر يدا امتدت إلى جيب الوطن فسرقته وسلبته الأمن والأمان وتركته يعيش في مخيم لاجئين. قصائدي أكتبها لأطهر الوطن من أيادي العابثين الشمال منهم واليمين. أكتبها لأعالج وطنا نازفا جريح لا تفيد معه وصفة طبيب أو تعليق مشانق في ساحات الأنين. وطني يحتاج أن نغلق أبوابه ونعلق عليها قصيدة نعتذر فيها عن استقبال الزائرين. فالوطن يحتاج إلى نقاهة قد تمتد لشهور طويلة وربما